الميركاتو الشتوي خلاص داخل علينا. عموما فترة انتقالات يناير دي ما بيحصلش فيها صفقات كتير زي انتقالات الصيف، وده بيكون بسبب ان الفرق اللي بتبيع مش عايزة تبيع، لانها مش عايزة تخسر لعيب مفروض مهم ليها في وسط الموسم وتغير ترتيباتها وخططها، وما عندهاش وقت كافي انها تعوضه في خلال شهر واحد بس. وده اللي كتير بيخلي ان اللعيبه اللي بتتباع في الميركاتو الشتوي بتتباع بسعر اكتر بكتير من قيمتها الفعليه. الحاجه التانيه بقى المختلفه اللي حاصله في الميركاتو المره دي، انه جاي بعد بطوله كبيره للمنتخبات. دايما بعد اي بطوله منتخبات زي اليورو او كاس العالم فرق كتير بتشتري لعيبه على اساس ادائهم في البطولات دي، ولكن برضو للاسف كتير من الانتقالات دي ما بتنجحش. فاكرين قبل كده الحاج ديوف وسليف دياو لما راحوا بعد اداء السنغال الرائع في كاس عالم 2002 راحوا ليفربول وما نجحوش خالص. عندنا هامس رودريجيز اللي بعد ادائه الخطير مع منتخب كولومبيا في 2014 راح ريال مدريد وما عملش اي حاجه تقريبا تماما. ولكن متهيألي كده ان الميركاتو المره دي هيولع، لان فوق قصه كاس العالم دي عندنا فرق خسرت لعيبه للاصابه، فرق فسخت عقود مع لعيبه، فرق بدات الدوري بمستوى سيء جدا محتاجه انها تعيد حساباتها وتحاول ترجع تاني. برشلونه بيحاول باي طريقه ان ينجو من الغرق، وعندنا تشيلسي بمالك جديد بمدير فني جديد لسه ما اشتراش ولا لعيب خالص. فالاسباب دي كلها هنشوف صفقات كتير جدا هتحصل الشهر الجاي ده. فزي ما فابريزيو بيقول هير وي جو، وتعالوا نشوف ايه اهم الصفقات اللي اتوقعها ممكن تحصل في يناير. هبدا بعز الدين وناحي. وناحي لاعب المغرب طبعا كلنا شفناه وشفنا اداؤه الخطير مع منتخب المغرب في سكتها الخطيره لنص نهائي كاس العالم. الحاجه اللي تطمن بقى مع وناحي ان اداؤه مع منتخب المغرب ده ما كانش صدفه. وناحي من بدايه الموسم عامل اداء خطير مع فرقته انجير في الدوري الفرنسي، لدرجه انه بالرغم ان انجير ده في المركز اللي قبل الاخير في الدوري، ولكن وناحي تاني اكتر لعيب في دوري فرنسا عمل ترقيصات ناجحه في خلال الموسم. اللعيب الوحيد اللي قبله هو ليونيل ميسي. ولو جينا بصينا على اوسع بقى وقارناه مع الخمس دوريات الاوروبيه الكبيره هنلاقي ان هو بيجي في المركز الخامس من حاجه بيسموها الاكجي ثريت، وهي دي نسبه الخطوره المتوقعه له في ال90. ودي ببساطه كده معناها كام مره في ال90 الكوره وهي في رجله بتنتهي بفرصه كبيره او بشوط على الجول. ولو بصينا بسرعه كده على مين هي الاسامي اللي فوقيه وبيلعبوا في انهي نوادي هنعرف قد ايه اللي وناحي بيعمله ده في الفريق اللي قبل الاخير في دوري فرنسا حاجه بجد خطيره. الميزه الثانيه لو ناحي ان هو عنده كذا مركز بيقدر يلعب فيه. هو العادي بتاعه بيلعب خط وسط اللي هو مثلا رقم 8، ولكن ممكن يلعب قدام، ممكن يبقى رقم 10، ممكن يلعب خط وسط مدافع. لو جينا بصينا على متوسط تمركزه طوال الموسم هنلاقيه انه بجد في كل حته في الملعب. فتوقع ان انجير مش هيعرف يخليه معاه بقيه الموسم وهيتباع في الشهر الجاي. هيروح فين بقى؟ انا متهيألي احسن حاجه ممكن يعملها لو جاله عقد من دورتموند انه يروح دورتموند. هيروح دورتموند هيبقى في الاول احتياطي لجود بيلينغهام، بس زي ما كلنا متهيألي متوقعين جود بيلينغهام هيمشي الصيف الجاي، وساعتها وناحي يبقى اللعيب الاساسي في المركز ده. وكلنا عارفين ان دورتموند قد ايه بتعرف مع لعيبه صغيره تعلي مستواهم عشان بعد كده يروح بقى لنادي كبير بجد. تاني لعيب هتكلم عنه هو كودي جاكبو مهاجم منتخب هولندا ونادي بي اس في ايندهوفن. جاكبو عمل برضو كاس عالم رائع وجاب 3 اجوان، ولكن طول الموسم او طول سنه 2022 دي عامل فيها مستويات عاليه جدا، لدرجه ان هو طول السنه لعب 32 ماتش مع ناديه ومنتخب هولندا، جاب فيهم 18 جون وعمل 18 اسيست. عموما بنخاف شويه لما لعيب يظهر وارقامه تبقى عاليه جدا كده في دوري يعتبر ضعيف، ولكن لو جينا بصينا وقارنا ارقامه مع بقيه اللعيبه اللي في الدوريات اوروبا كلها بره الخمس دوريات الكبيره هنلاقي ان ارقامه اعلى بكتير من اي لعيب تاني في نفس مركزه. وده اكتر حاجه بتوضح ان هو خلاص جاهز ان هو يروح فرقه اكبر في دوري اقوى. طب هيروح فين؟ متهيألي هي في فرقه واحده في العالم بتشتري اي لعيب لمس كوره في جنينه في هولندا وهي مانشستر يونايتد. لعيب بقى ما ظهرش في كاس العالم عشان منتخب بلده ما راحش هو ميهاليو مودريك. ده لعيب اوكراني بيلعب في شاختار دونيتسك. مش هتكلم بصراحه عن ارقامه في الدوري الاوكراني لانها ملهاش لازمه، ولكن في الشامبيونز ليج السنه دي مع شاختار لعب 6 ماتشات جاب فيهم 3 اجوان وعمل 2 اسيست، وسجل اسرع سرعه لاي لعيب في دوري الابطال السنه دي. جري بسرعه 36.6 كيلومتر في الساعه، وده كيلو ونص ازيد من اكتر سرعه عملها مبابي في كاس العالم اللي هي كانت 35. مدرك مش بس سريع، لا هو حريف جدا كمان، حريف حرفنه البرازيليين كده.
ولكن في كلام كتير جدا ان ارسنال وارتيتا عايزين يخلصوا مع شاختر ويجيبوه كاول صفقه ليهم في يناير. عموما لاعب زي ده في دوري زي ده متهيألي بتبقى مخاطره شويه ان انت تشتريه، لان سرعته دي وحرفنته دي ممكن ما تبانش في الدوري الانجليزي. ولكن الارسنال وراه لنا في خلال السنه ونص سنتين اللي فاتوا ان كل صفقه عملوها نجحت جدا. فمادام ارتيتا شايف فيه حاجه تقدر تفيد النادي بتاعه فيمكن فعلا تبقى صفقه كبيره. صفقه غريبه جدا ممكن تحصل في يناير ده وهي صفقه لجواو فيليكس لاعب اتلتيكو مدريد. كلنا طبعا عارفين فيليكس وقد ايه اللاعب ده كان بدأ في البرتغال كويس جدا، بيلعب مع منتخب البرتغال كويس جدا، ولكن اداؤه مع ناديه اتلتيكو مدريد عمره ما كان بالمستوى المطلوب. صفقه فيليكس دي بصراحه كانت صفقه غريبه جدا، انه اتنقل لاتلتيكو مدريد في سنه 2019 ب 113 مليون استرليني. فبغض النظر قد ايه الرقم ده كبير على نادي زي اتلتيكو مدريد، ولكن هو اصلا نوعه وطريقه لعبه مختلفه جدا عن كل اللعيبه اللي دييجو سيميوني عمره اشتراها. فمن يوم ما اتنقل ناس كتير وانا كنت منهم كنا مستغربين جدا الصفقه دي. ما عندوش مميزات اللعيبه اللي سيميوني بيحبه، ما عندوش الجرينتا اللي هي بتاعت اللعيبه اللي سيميوني بيحبها، لعيب سريع حريف خفيف. النوع ده ما بيمشيش خالص مع سيميوني. يعني هم جابوه بالفلوس اللي خدوها من صفقه انتقال جريزمان لبرشلونه، بس الواضح ان الفلوس دي ما كانتش حلال، لان لا صفقه جريزمان نجحت ولا صفقه فيليكس نجحت. اتلتيكو مدريد بيقولوا ان هم عايزين 20 مليون لاعاره جواو فيليكس لمده 6 شهور الجايين. طبعا 20 مليون في اعاره 6 شهور ده رقم يعني بجد اي نادي يعمله يبقى نادي عبيط، الا النوادي اللي فعلا مزنوقه في لاعب زي ده. يعني عندنا مثلا ارسنال بعد اصابه جابرييل جيزس ممكن يعمل صفقه زي دي عشان تعوضه، او مانشستر يونايتد بعد فسخ عقد كريستيانو رونالدو ممكن يبقوا محتاجين لعيب برتغالي تاني. اتوقع الصفقه دي هتاخد وقت، ولو حصلت هتبقى واحد من الفرقتين دول، فخلينا نشوف هيحصل ايه. نروح بقى للاعب تاني ظهر باداء رائع في كاس العالم وهو محمد قدوس لاعب اياكس ومنتخب غانا. قدوس طول الموسم عامل اداء رائع سواء مع ناديه او المنتخب، واثبت انه اللاعب عنده ليونه تكتيكيه عاليه جدا. عموما مع اياكس ابتدى انه بيلعب كخط وسط مدافع، وبعدين ابتدوا يلعبوه قدام لان لقوا عنده قوه هجوميه عاليه فابتدى يلعب كخط وسط مهاجم. وفي منتخب غانا بقى لعبوه كوينج وظهر باداء رائع جدا. وفي رايي بصراحه ليفربول محتاج يشتريه. ليفربول بقاله اكتر من سنتين ما بيشتريش لعيب خط وسط مع انه محتاجه وبشده، علشان مستني على امل ان جود بيلينغهام ينقي انه يروح هناك. ولكن واضح جدا مع كل يوم بيعدي ان جود بيلينغهام هيختار ريال مدريد في الاخر. فجه الوقت بصراحه ان يورجن كلوب وليفربول يبطلوا يستنوا بيلينغهام ويجيبوا لاعب يقدر يحل لهم المشاكل اللي عندهم طول الموسم اللي فات ده. والحاجه الثانيه اللي بتخليني اقول ليفربول بصراحه ان يورجن كلوب قبل كده ورينا قد ايه بيحب يشتري لعيب لعب قدامه كويس. يعني راح اشترى مينامينو لما لعب قدام ليفربول بطريقه كويسه جدا، وبعدين راح اشترى داروين نونيز برضه لما لعب قدام ليفربول بطريقه حلوه، فيخليها ثالثه ثابته ويجيب قدوس. صفقه بقى خلاص حصلت خلاص، بس هي كانت غريبه جدا واستغربناها قوي، وهي انتقال اللاعب البرازيلي اندريك من بالميراس لريال مدريد ب 70 مليون يورو. 70 مليون يورو دي اللاعب عنده 16 سنه اصلا فلوس كتير جدا، بس كمان دي بتخليه خامس اغلى لاعب برازيلي يتنقل في التاريخ. بس لو جينا بصينا على ارقامه هنعرف ليه ريال مدريد عمل كده. اندريك مع بالميراس برغم صغر سنه ده لعب 186 ماتش جاب فيهم 161 جول، ودي بصراحه ارقام بتاعت بيليه كده وهو صغير. فبرغم ان احنا غالبا مش هنشوف اندريك ده بيلعب في ريال مدريد كام سنه جايين على بال ما يودوه اعاره ويجهزوه ويكبروه، ولكن ده اسم بصراحه لازم نحط عيننا عليه ونخلي بالنا منه. طبعا اكبر صفقه كل الناس هتبقى بتتكلم عنها في خلال يناير هي صفقه انتقال رونالدو. ايه النادي من النادي الواحد اللي مقدم له صفقه اللي رونالدو هينقيه ويروح؟ انا بهزر بس بصراحه ما فيش نادي لحد دلوقتي مقدم انه يشتري رونالدو الا نادي النصر السعودي في صفقه 7 سنين منهم 3 سنين كلاعب مع نادي النصر و4 سنين كسفير للسعوديه في سكتها انها تستضيف كاس العالم 2030 مع مصر واليونان. لو كنت فاكر ان ثلاثي مصر السعوديه يونان ده هيبقى اغرب ثلاثي يتقدم لاستضافه كاس العالم، احب اقول لك ان اسبانيا والبرتغال معاهم اوكرانيا. متهيألي هم واخدين اوكرانيا بس عشان ياخدوا تصويت بالتعاطف. يعني قبل ما نتحمس او نخاف من فكره ان مصر تستضيف كاس العالم 2030، احب اقول لكم ان بعد ما امريكا خسرت استضافه كاس عالم 22 قدام قطر، وانجلترا خسرت استضافه كاس عالم 2018 قدام روسيا، حصل ان الاف بي اي مسك ناس كتير من الفيفا بتهمه الرشوه. بعديها بعد فتره كل الناس دي خرجت براءه، وامريكا كمصالحه كده خدت كاس عالم 2026. فاتوقع انجلترا كانوا برضو من المصالحه هتاخد هي كاس عالم 2030.
دي في رايي كانت اكبر صفقات هتحصل في موسم الانتقالات، والصفقات اللي لو حصلت اتوقع انها على عكس العادي تنجح. ولكن طبعا في صفقات كتير تانية هتحصل، منها اللي هينجح ومنها اللي هيفشل. فتعالوا نشوف ايه الصفقات اللي هتحصل خلال الشهر الجاي ده، ومين هيكسب الميركاتو الشتويه. واشوفكم الحلقه الجايه.